السلام عليكم اخوتي اخواتي، اهلا بكم مرحبا بكم على قناتي. اليوم غادي نقرا واحد الروايه، ولكن ما غاديش نقراوها كامله، غادي نقراو صفحه بصفحه. اليوم غادي نقراو صفحه، والفيديو الجاي نقراو صفحه ان شاء الله ولا جوج. داكشي علاش قدينا وعلى حسب الوقت اللي عندنا. غادي نشرح لكم كيفاش غادي نشرحوا الروايه كلمه بكلمه ان شاء الله، حرف بحرف، باش كلشي يفهم، ونشرحوا لي فيرب فين مصرفين والفخاز، ونشرحوا كلشي بالعربيه ان شاء الله، باش هكا كلشي يفهم وكلشي يستافد. واللي ما عجباتوش الطريقه ديال الشرح ديالي، ولا خاصو شي طريقه شرح خاصه به، ولا شي حاجه بحال هكا، يدير واحد التعليق، وانا غادي ناخذ داك التعليق وندير نشرح بالطريقه اللي بغا هو، باش هكا يفهم كلشي ويستافد كلشي. قبل ما نبداو ان شاء الله، عفاكم، كليكيو على ابوني، كليكيو على ابوني وكليكيو على الناقص، باش هكا تشاركوا لي فيديوهات ديالي مع صحابكم ومع ناس اخرين، وفي نفس الوقت نتوما تطلعوا بلي فيديوهات ديالي جداد ان شاء الله. مرحبا بكم. لنبدا. هنا الروايه سميتها لو بان ني، يعني الخبز الحافي ديال محمد شكري. هذا راه كلشي يكون عارفها، حتى اللي ما قراهاش بالفرنسيه يكون قراها بالعربيه، ولا ما قراهاش كاع اجي يقراها معنا. ومرحبا بكم. غادي نبداو ان شاء الله نقرا. بسم الله على بركه الله. Nous étions plusieurs enfants à pleurer le mort de mon oncle. Avant, je ne pleurais que lorsqu'on me frappait ou quand je perdais quelque chose. Déjà vu des gens pleurer, c'était le temps de la famine dans le rêve, la sécheresse et la guerre. Un soir, j'ai tellement faim que je ne savais plus comment arrêter mes larmes. Je séchais mes doigts. Je vomissais de la salive. Ma mère me disait un peu pour me calmer. لحد هنا وغادي نمشيو نشرحوا هادشي اللي قرينا. Voilà. Nous étions plusieurs enfants à pleurer le mort de mon oncle. هنا قال لنا nous étions، يعني كيعاود على الحياة ديالو، قال لك كنا أطفالا à pleurer، نبكي le mort de mon oncle، كنبكيو على الموت ديال عمنا. nous étions هو لو فيرب être، هنا مصرف هذا الفيرب هذا في l'imparfait. plusieurs كتعني الكثير، enfants هما الأطفال. à pleurer لو فيرب pleurer، كنبكي la mort de mon oncle. Avant يعني قبل je ne pleurais que lorsqu'on me frappait ou quand je perdais quelque chose. قال لك قبل كان كيبكي إلا يعني عندما كيضربوه، شي ملي كيضربوه ولا شي حاجات كيبكي، او que je perdais quelque chose، او إلا تلف شي حاجة. هنا je perdis quand، عندما je perdis هو لو فيرب perdre، يعني ضيع، او كنقولوا حنايا ودر شي حاجة. perdre هنا جاي مصرفت هو في l'imparfait، بحالو بحال nous étions، بحالو بحال لو فيرب être. quelque chose يعني شي حاجة، chose هو شيء. j'avais des gens pleurer، قال لك j'avais déjà vu، يعني شاف، سبق ليه وشاف الناس كيبكيو. j'avais déjà vu لو فيرب voir مصرف في l'imparfait plus que l'imparfait. des gens pleuraient، c'était le temps de la famine de le rêve، كان الوقت ديال الجوع في الريف. la sécheresse الجفاف et la guerre والحرب. un soir واحد العشية j'ai tellement faim que je ne savais plus comment arrêter mes larmes. قال لك واحد العشية جاه الجوع بزاف وما عرفش كيفاش يحبس، يعني كيفاش يحبس لي لارم ديالو اللي هما الدموع، يعني جو سيسي مي دوا. هنا قال لك كنت كنمص الصبعان ديالي، جو سيسي، حتى هذا الفيرب هذا مصرف في لامبارفي. جو فوميسي دو لا ساليف، كنتقيا او كنقل دو لا ساليف، يعني لا ساليف هو الريق. ما ميغ مو ديزي ان بو بور مو كالمي، يماه ولا ماماه كانت كتحكي له ولا كتحاول تقول له شي حاجه باش تنسيه في داك الجوع ديالو، يعني كتكالميه. تي توا نو زيميغريرون ا طنجي، سكوت، قالت ليه سكوت، راحنا غادي نرحلو، سنرحل الى طنجة. لابا هناك لو بان، تما كاين الخبز. اي اون ابوندونس tu verras tu ne pleuras plus pour avoir du pain.
وما غاديش تبقى تبكي باش تاخد الخبز. à طنجة les gens mangent à leur faim. تمايا في طنجة ملي كيجوعو كياكلو، كيلقاو يعني ما ياكلو. regarde ton frère عبد القادر لوي il ne pleure pas les yeux، يعني قالتلو شوف خوك ما كيبكيش. عبد القادر راه ما كيبكيش. منين كتشوف خو دو سات absence، يعني كيشوف واحد الغياب ديال خوتك. je m'arrête de pleurer، sa sirène m'a procuré de la patience mais pas pour longtemps. mon père furieux me donne des coups de pied en hurlant. mon père قال لك هنا بواه يعني صعيب شرير. me donne des coups de pied يعني كيضربو برجليه بالركال كما كنقولوا en hurlant، وفي نفس الوقت كيغوت. arrête fils de pute، fils de pute كيقول له حبس هاد البكا ولا حبس هاد الشيء. fils de pute يا ولد العاهرة بحال هكايا. tu mangeras avant même ta mère، غادي ستأكل يعني قال له غادي تاكل قبل حتى امك. il me prépare le bras et me jeta par terre، خداه من يدو، شدو من يدو وضربو مع الارض كما كنقولوا حنايا. il me pré هنا جا لو فيرب prendre، هنا الفيرب تصرف في الباسي سامبل، ما تصرف لا في لامبارفي ولا في الباسي كومبوزي، ولكن تصرف في الباسي سامبل. علاش هنا صرفوه في الباسي سامبل؟ بحيث دازت واحد الفتره وجيزه، يعني ما كانش داك الاخر غاديين واحد يعني كنديروها باستمرار، ولا يعني في واحد اللقطه كنا غاديين راحلين وجابوه خداه من يدو وضربوه مع الارض. il مغوا اون سويت دو كو افيك غاش، عاوتاني زاد عطاه واحد مازال كيضربو. ماكيلوط اللي هو سليب ديالو ايتي مويي، كان فازق ولا سارب. nous avons pris le chemin de l'exil، وخدينا الطريق ديال المنفى. ابي على رجليهم. sur le bord de la route، في جانب الطريق. il y avait des charognes, des oiseaux noirs et des chiens. ventre ouvert déchiré la pourniture، يعني شاف الطيور، داك الطيور الكحيل ما عرفتش شنو المهم، وشاف الكلاب فاتحين الكرش ديال داك الجيفه وكياكلوا منها. لا pourriture. la nuit nous plancions notre tente n'importe où là، يعني كانوا منين جا الليل حطوا الخيمه ديالهم وكيركبوها كيصيبوا الخيمه ديالهم فين غادي يباتوا حتى الصباح ان شاء الله. حتى لهنا وسالينا. الموعدون غدا ان شاء الله. مرحبا بكم، وغادي نستافدوا اكثر، وغادي تكون طريقه التصوير احسن من هكا ان شاء الله.